أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن المسلمين والمؤمنين والقانتين والقانتات. سبحان الله. والصادقين والصادقات. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات الله. والمؤمنين والمؤمنات الله. والمؤمنين والمؤمنات. المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين بسم الله الرحمن الرحيم. إن
والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن المسلمين والمسلمات إن المسلمين والمسلمات ما شاء الله. ما شاء الله. إن المسلمين اللهم زد فزد يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد يا شيخ. والخاشعين والخاشعات
والمتصدقين والمتصدقات ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله اللهم زد والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات ما شاء الله والذاكرين الله كثيرا ما شاء الله والذاكرين الله كثيرا والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله اللهم زد وزد أحسنت يا شيخ والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما ما شاء الله يا شيخ أحسنت يا شيخ اللهم زد وزد بارك الله فيك والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله يا شيخ اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما
ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. نار التكبير، تاج دار ختم النبوة، نار التكبير. ما شاء الله يا شيخ، اللهم زد وزد، بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله، الله يحيى، الله يحيى، الله ما شاء الله، ما شاء الله، والله العظيم جدا جدا ممتاز. ما شاء الله يا شيخ، اللهم لا إله إلا الله، ما شاء الله والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله يا شيخ، اللهم زد وزد، بارك الله في عمرك. ما شاء الله، أحسنت يا شيخ، اللهم زد وزد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم